السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. كما وعدتكم اخر مرة، في هذه الحصة هذه نتعلموا ال HTML. اشنو هو ال HTML؟ HTML هو Hypertext Markup Language. Hypertext Markup Language هو واحد ال langage اللي كيمكننا من اننا نتواصلوا مع ال browser ونافيشي فيه داكشي اللي بغينا حنا. مثلا بغيت afficher فيه شي titre، شي كتبه، تصويره، فيديو، اي حاجة يمكن لك تافيشيها. اولا غنبداو بالحاجة المهمة اللي هي كيفاش دير j'aime وتابونا في la chaîne. ضغط على bouton تاع subscribe ودير j'aime لهذا الفيديو والفيديوهات الاخرين اللي يعجبوك. نبداو دابا باول حاجه، document تاع HTML كيكون على شكل مثلا index.html ولا document.html، وهاد ال fichier هذا ما كنحتاجش شي éditeur de texte خاص باش تقادو، فيمكن ليك تقادو ب éditeur de texte عادي، مثلا Notepad، اي حاجه. ولكن كنوصيك الا كان عندك ال Windows انك تستعمل Notepad++. الا ما كانش عندك شي éditeur اخر حسن بحال Visual Studio ولا شي حاجة حسن، فيمكن لك تستعملها. وبالنسبة الى عندك Linux، يمكن لك تستعمل Gedit، يمكن لك تستعمل Code Blocks، اي حاجه، حيت هادو كيسهلوا لك الامر، حيت كيكونوا اللوان اللي كيبينوا لك الفرق بين كل tag وبين الكتابة وبين ال styles. فاول حاجة خاص ديرها في ال document اللي هي tags ديال HTML، كتحلها وكتسدها. ال tag اللي كيسد ديما كيكون فيه slash قبل السميه، بحال هادي /HTML. اول حاجة نبداو بها هي ال head. ال head كيكون في الاول تاع ال document وكيمكنك من انك تعطي بعض المعلومات على هذا ال document هذا، مثلا ال titre ديالو اللي كيبان في الفوق، ولا السمية تاع ال site، ولا تزيد مثلا شي style ديال ال CSS ولا الالوان ولا شي حاجة اخرى، فكتزيدها من تماك. كاين عندنا واحد ال tag كيدار وسط ال head اللي هو title. اشنو هو title؟ title هو كما قلت لكم اللي كيمكنكم من انكم تزيدوا عنوان la page، مثلا هنا نسميوها ma page. دابا غندوزو لل body. body هو مهم بزاف. علاش؟ حيت ال body هو فاش كنديرو اهم حاجه، كنديرو فيه كلشي داكشي اللي بينا يبان لينا. مثلا H1، H1 هي العنوان الكبير، تبعها H2، H3 حتى H6، مرتبين على حسب الحجم من الكبير، من واحد كبير حتى لستة صغير. فهما كما كتشوفوا هنا سميناهم titre 1، titre 2، titre 3. ثاني حاجة هي P. P اش كتعني؟ P هي paragraphe، بكل بساطة هي paragraphe. Paragraphe شنو هو الفرق بينه وبين H؟ Paragraphe كيتكتب صغير، كيتكتب بكتابه عاديه، ما كتكتبش بال gras، كتكتب عادي. يمكن لينا نطبقوا عليه U كما يمكن لينا نطبقوا على اي نوع تاع الكتابه، و U كتردو تحت منو خط، يعني underlined. يمكننا نديرو B حتى هي اللي كتعني bold، يعني gras، و I كتعني italique. كما كنشوفو هنا كيبان مختلف، كيبان مايل، ماشي بحال الاخرين. حاجة اخرى غنديروها واللي هي كيفاش دير هذيك الكتبة ودوك داكشي كامل متصور في الوسط. كاين واحد ال tag سميتو center، كتحلو حتى هو كتسدو، وبيناتهم، بين داك اللي كيحلو داك اللي كيسد، كدير داكشي اللي بغيتي يكون في الوسط. كاين UL. UL اللي هي unordered list، اللي هي واحد la liste ما مرتباش، كتحلها كتسدها ب UL، في وسط منها كدير des objets. هاد les objets هادو هما LI، list item، كتحلها حتى هي وكتسدها، وبيناتهم كتكتب مثلا objet 1، objet 2. فهنا كنشوفو بلي راه كيبانو هاد objet 1، objet 2 وحداهم نقاط، زعما باش يبينو بلي راه liste. كاين عاوتاني liste، نوع اخر تاع les listes اللي هو liste مرتبه، يعني كتلقى قبل منها واحد ال nombre اللي كيبين لك الترتيب تاعها، واحد، جوج، على حساب. هي اللي كنبينو عليها ب OL. OL كتعني ordered list. Ordered list هي liste مرتبه، حتى هي كنحلوها بنفس الطريقه، كنسدوها بنفس الطريقه، وفي وسط منها حتى هي كنديرو LI. LI كما قلنا غنديرو فيها هاد المرة غير objet. فهنا كما كنشوفو كتلاقاو واحد وجوج، الترتيب زاد HTML automatiquement. الا بغيتي تزيد شي lien مثلا، كدير a، a كتكتب فيها href تساوي، كدير جوج ديال les apostrophes ولا هاد double apostrophe، وفي وسط منهم كتكتب HTTP، مثلا شي lien، مثلا درنا google.com. ولا كدير lien لشي fichier اخر في نفس ال dossier، مثلا lien.html، وبين هاد جوج تاع les tags تاع a اللي محلولة واللي مسدوده، كتكتب clic، مثلا clique ici. هذيك داكشي اللي كتبتي في الوسط هو اللي كتضغط عليه وكيخرج لك داك ال lien. الا بغيتي تزيد التصويره، كتحل هاد ال tag هذا تاع image، كتكتب فيه img، كتكتب src اللي كتعني source، كتساوي، كدير logo.png بين جوج ديال les apostrophes. مثلا كدير مثلا logo.png، حيت عندنا حنا في هذا ال fichier سميتو logo.png. هاد الصورة هادي ما عندهاش tag اللي كيسد، عندها واحد ال tag هو اللي كيحل. من بعد ملي غنغافريشيو هاد la page هادي، غنلقاو بلي راه بانت لينا واحد التصويره. ها هي التصويره. يمكن لك تزيد في هاد image هادي، تزيد فيها الطول، تحكم بالطول والعرض ديال التصويره. هي height، width. height كتحكم بها بشكل عمودي، width بشكل افقي. فهنا صغرناها، هنا ها هي حدا clique ici. فإلا بغيتي تجيب ال lien، بغيتي تجيب التصويره تردها lien، كيفاش غدير؟ غتخوي وسط داك ال lien وغتجيب التصويره غتحطها وسط منها. فهنا كنشوفو كتضغط عليها كتديك لجوجل، داك ال lien اللي اختاريتي انت. حاجة اخرى اللي غنديروها هي الفيديو، كيفاش دير شي فيديو. هاد الفيديو اضافه جديدة في ال HTML5، كيمكنك من انك دير فيديو. كتكتب video tag، كتحلو video، width مثلا بديت 400 وشي حاجه، مثلا على حسب العرض اللي بغيتي انت. كتزيد controls، هاد controls كتمكنك من انك تافيشي دوك البوطونات باش كتحكم بالفيديو. كدير source src est égal، وكدير السمية تاع الفيديو اللي كان عندك في نفس ال dossier، ولا كدير lien تاعو. كدير type وكتكتب ال type تاع الفيديو، واش MP4 ولا على حساب اللي عندك، ولا ولا مثلا AVI، ولا على حساب اش عندك، وكتسد داك ال tag تاع الفيديو، ما تنساش تسدو. فهنا كنشوفو كيبان لك الفيديو فيه البوطونات تاع كتضغط عليه الا بغيت تزيد الصوت ولا الا بغيت تحيد الفيديو ولا شي حاجه. الا ما درتيش هاد البوطونات هادو، ما يمكنش ليك تحكم بالفيديو، كيبان لك غير الفيديو عادي، ما يمكنش ليك تحكم به. غنديرو table. table هي الجدول. لا، كتسد هنا، وبيناتهم كاينين ثلاثة تاع الانواع تاع les tags. كدير tr، كتحلها وكتسدها. tr كتعني table row، يعني واحد الصف horizontal. فوسط منها كدير th. th هي table heading، يعني العنوان ديال كل صف. دابا نسميوها titre de case un. ها هي بانت لينا هنا. غادي نديرو الثانية حتى هي th، غنسميوها titre de case جوج، de case جوج. نسدوها الثانية th. ها هي كنشوفوها حداها. غنزلو لتحت، غنديرو الثاني tr، واحد اخر، واحد الصف اخر، غنديرو td. td يعني واحد l'objet عادي، ماشي عنوان، objet عادي. كنديرو case un un. دابا نديرو فيها case un un، يعني في الصف horizontal واحد و vertical واحد. هادي نديرو واحد جوج. غنزيدو وحدة اخرى، واحد tr، واحد الصف اخر horizontal، تا هو td، ولكن هاد المرة غنديرو فيها case جوج واحد و case جوج جوج. فمني كنعاودو نغفريشيو هاد la page، يمكن ليك تحكم ب width اللي هي كتحكم بالعرض تاع هاد الطابلو. حنا دابا سالينا ال tutoriel. مبروك عليك، راك تعلمتي l'HTML. بقى معنا في la chaîne باش تشوف الفيديو الجاي باش تعلم ال CSS و PHP. وشكرا، وما تنساش تضغط على هذا وعلى هذا.